صحة فطوركم ومرحبا بكم في عدد جديد من استوديو تكسارة بالعربية أعرف نجمك. ضيفنا لنهار اليوم هو إنسان، بصح في نفس الوقت وسيلة من وسائل النقل الحديثة. انت تحوس على اسمي ولا على الفن تاعي؟ أمين TGV. السلام عليكم، الله يسلمك خويا ياسين، merci beaucoup pour l'invitation. ال cachet ديالك تجيبو انت من وزاره النقل normalement، ماشي. اسعد الله مساكم مشاهدينا الافاضل بكل خير واهلا بكم. أوه ياسين، هاد المقدمة بزاف كلاسيكية، بدلها شوية. À tous mes chers invités, on vous dit bonsoir et bienvenue bien sûr avec Cheb Amine TGV. Amin, Amin, Amin. لا لا لا، عيطوا لي باش نهضر. إيه باش تهدر، ماشي باش تكسر وتخسر. ما يروح غير طيط طيط. عندك الحق، رايحة تروح قاع احتراما للمشاهد. أيا ياسين روح قلع بال TGV، خلينا نضحكوا شوية. ما سر كلمة TGV؟ TGV ماشي انا اللي سميت روحي، سماني l'éditeur، c'était en 2002 ولا 2004 في اول البوم كان عندي. كانوا كاينين الوقت هذاك امين تيتي، امين بوسي، محمد امين، امين الصغير. عيط لي قال لي سجل لي un produit، سجلت له le produit، ومن بعد كي خرج الوقت هذا كانوا les cassettes، ما كانوش les albums، les CD كذا. عيط لي قال لي ارواح، ومن بعد انا كي شفت تفاجات بهذاك le surnom، le nom artistique تاع TGV. كي شفته بخي قلت له ما انا ما عجبنيش الحق، لا انا لا العائله. ومن بعد la chanson هذيك مشات، كانت هاك البيا وثيري عليا، يعني دارت le grand boom. كاين ناس تجيب له اغنيه نقيه ما يسمعهاش، ماشي مالف بها. هذه اللي حبيت نقول عليك بلي هنا انت راك تقصد كاينين. الشعب الجزائري ما يحبش حاجه ماشي مليحة، الشعب ما يحبش حاجة الجزائري. نقية. عندك انت كي تقول لي الشعب الجزائري قاعد صح، تهضر. راني نتبع في الهضره اسمح ديالك. لي، انت دقيقة. تقول بلي الشعب الجزائري ما يحبش ماشي حاجه نقيه. لا لا. وهذه حاجه هذا. خاطئة. حد اللي فيلم شريك يطلع عليك السيما قدي في la taille، سبحان الله. خاطئ. راك تقول بلي الشعب هذه الجزائري انت اللي راك تقول، انا راني قاعد نقول قدام الكاميرات، قلت chacun جميع مواطن جزائري واش يحب. كاين ناس جماعه الليل، كاين ناس النهار، وكان كانت جماعه الليل هي اللي بزاف، وكان راهي circulation في الليل، circulation راهي في النهار. صح اسمح لي، انا كي نشوف فنان يسمي نفسه TGV شغل ماشي تنقص ولا mais كيما نقولوا شويه. اسم TGV. انا شخصيا شغل شويه. وجهة نظرك نحترمها. بارك قلت الله لها فيك. الكبير. بارك انت الله. عباك قاعد تهضر لي في عفسه، انا هضرت على روحي كي قلعنا. يعطيك Après, الصحة. c'est وانا trop هذه tard. انا كي قلتها مقبل وافقتك فيها، ما سنيش تبسمت معاك parce que علاش؟ la réalité. j'étais اسمع، d'accord. حبيت نسقسيك، ترفد انت تقدر ترفد الغربال تغطي به الشمس؟ Impossible. صح دوك انت حقيقة كيفاش عليها نور. شنو كيفاش؟ انا ما درتش un crime grave، مانيش قاتل اللي كيفاش ولا قادر جابوني جابوني. بصح هو على لي هو ري ال dauphin، انا سمكه مانيش train، c'est un surnom، وال dauphin هو اللي سمى روحو dauphin، سماوه. سماوه. رضا الطلياني الطلياني. حبيت نسقسيك، انا ماشي اسم درك انت c'est pas à toi de juger est-ce que اسم نفهمك، ماشي انت اللي تجوجي. واش حبيت نقول لك، جابوني parce que عينيه مجبودين، طلياني parce que قال لهم parce que انا حطها بزاف كانوا يعيطوا لي طلياني، وانت TGV علاش TGV؟ أنا قلت لك علاش. Parce que rapide. اني قلت لك علاش. راماجي في الهضره شغل تدر. شريك يا على بالك خواه اسلام. اسمعني هادي بيا. الهضرة هادي بعدا. دركا واش حنقول لك، اسمعني اسمعني، كي نقول لك اسمعني شوف معايا شوف معايا، تسمع عينيك حطهم فيا باش نتفاهموا. ايوا كي نقول لك اسمعني باش تكونسونطري معايا، parce que كي نقول لك اسمعني وتشوف هكا في بالي تولي في راسي انا ماكش قاعد تقيم فيا. انا le fait اللي راني قاعد نهضر معاك، راني directement نهضر معاك ونشوف معاك في انا عينيك. راني معاك. صح. راني معاك. ماشي يسمى ماشي الرماجي الهضره، parce que كاينين صوالح نقدر نتقبلهم منك، بصح كاينين صوالح باش ما نقيسوش بعضنا في ما نطعنوش شخصيات بعضنا، parce que نقدر نتقبل كل شيء. انا قاعد نهضر معاك، انا كي كنت تهضر ما قلتلكش activé، ما لا تسمعني من ال début. Parce que راك تروح لي كيما نقولوا راح لي. Je vais droit au but. احترم la façon تاع الهضره تاعك. انت واش زدت للموسيقى الجزائريه؟ حبيت نسقسيك، انا زدت صوالح بزاف من Par اسمع exemple. ماشي لا، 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 الموسيقى لا. الجزائريه، الموسيقى يا اخي ماشي جزائريه، الموسيقى c'est une chose universelle عالميه. بال auto-tune هذا. اسمع، انا كي بديت نغني صح ما كانش ولا؟ L'autotune. انا كي بديت نغني ما كانش l'autotune. انا نغني لك ب l'autotune، كي تحطيني l'autotune، كي تنحي l'autotune نغني لك بلا l'autotune. انا كان نستخبر لك في وجهك نحرقه لك، على بالك، وكان قدام نستخبر وجهك نحرقه لك. باش سبحان الله. واش دخلك في اسمي؟ كان انت normalement نحكي لك ال cachet حكاية، ديالك اسمع، هذاك اسمع، منين دقيقة، تجيبو؟ دقيقة، دير اسمح لي pause. اسمح لي، ال cachet ديالك تجيبو انت من وزارة النقل normalement، ماشي؟ انا انتوما حقارين، تقول لي وزير النقل انت، تقول لي رشيد بوعدان تاعك وزير النقل، هذاك انت normalement تخدم éboueur. يا ولدي خليني ساكت باش éboueur. خليني ساكت. احتراماتنا لعمالنا. bien sûr، كل احترامات. خليني ساكت العمال النظافه، parce que هذاك الدبلوم تاعو il est plus valable que تاعك انت. بصح خير من ديالك ثاني. لا لا، plus valable. ديالي خير من ديالك. انا هذاك انت هذاك عار الجري. عار ماشي. عار. عار. واش غادي نولوا؟ خلينا نولوا، هاي نولوا لموضوع اخر دوكا، هاي نولوا لموضوع اخر. اش بيك؟ امين، امين، يا امين، يا امين، لا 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 لا. امين خلاص، استنى يا خلاص خلاص حبيبي يا امين، لا كسر les caméras، les caméras. شوف نقول لك حاجه. les caméras امين، les caméras فوق. تقلق امين وما حبش يكمل معنا الحصه، حتى اضطرينا باش نقولوا له caméra cachée. وعلاش ضربتو هكذاك؟ وش كان وش صرا لك امين؟ شريكي قاسنا في الشخصية tout simplement. انت اللي قاسك في الشخصيه؟ حاجة باينه، c'est logique، كي تروح لك la personnalité ماكش انسان، t'es plus un être humain. طيش روحك، ما ديرش روحك من البشر. بصح انت كي ما تكونش بشر تقدر تكون وسيلة نقل، ياك انت TGV. هذه حاله راني فيها. ها. الله يا خويا. امين، ندخلوه معليش. دخلوا كي قلت لي caméra cachée، ça y est. تقبل سلامتك. خلاها. اسمح لي يا خويا. انا ثاني كان راني blessé شغل راني. يا سي امين، حبينا غير نقلقوك باش نشوفوا السرعة نتاع ال TGV. عباك العفسة انا اللي شغل كي قلت لي هذاك والله غير كل شيء كان bien، الكلمة شغل اللي déjà من قبيل وانا القرعة غير تتعمر تتعمر تتعمر، عباك وانا كذا كي قال لي انت يا عار. خويا امين، حابين نوريك التقرير اللي مازال ما شفتوش ودرت هذا كاع، نشوفوه برك. تسمى كان شفتو problème. نروح نشوفوه برك، تمام. الشاب أمين TGV من مغني سطايفي لمغني الراي، يعشق كثيرا الظهور في الشاشة. صرح في إحدى الجرائد أنه يحصل على أكثر من 16 مليون في الساعة الواحدة، إلا أن هذا الأخير يأخذها بطرق ملتوية وغير قانونية. جل أغانيه تحتوي على كلمات بذيئة وغير أخلاقية ولا علاقة لها بالفن، همه الوحيد الربح السريع للمال. سحبت رخصة سياقة أمين TGV العديد من المرات، إلا أن هذا الأخير يستعمل نفوذه لاسترجاعها. فهل أمين فعلا ابن شخصية مرموقة في الدولة، أم أنه يستعمل بما يعرف بالرشوة؟ شنو مدخلني في حيط يا اخو، والله العظيم. صافي انت كون شفت هذا واش صرا يا هذاك الرشوة وكذا، من بعد يقول لك شكون اللي دار les montages العفسة شريك، من بعد تعود بالترنفيس في العين. صحة رمضانكم، يدخل عليكم بالخير والهنا والبركة، وإن شاء الله يا ربي هذا العام اللي ما عندوش الله يعطيه، واللي مريض الله يشافيه، واللي محبوس الله يطلق سراحه، وإن شاء الله يا ربي يعطينا الخير والهنا، واللي ما عنده السكنة تعود عنده، واللي ماشي خدام يخدم، et cetera et cetera. نموت عليكم، يعطيكم الصحة خاوتي. ياسين دارها بيا، اسلام الله يطول في عمرك، l'équipe technique، الجماعة aussi اللي راهم في les coulisses، اللي راهم من اللورا نسمعوهم وما نشوفوهمش، في خاطركم aussi.